شكرا جزيلا للفريق الرائع لوزارة التضامن والإدماج الاجتماعي والأسرة ولكتابة الدولة التي قامت بقيادة الأخ الرشيدي بمجهودات كبيرة من أجل الوصول إلى هذه اللحظة التي نعتز بها جميعا. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم لطيفة المنصوري، رئيسة جمعية خذ بيدي لذوي الاحتياجات الخاصة، مروضة طبية. اليوم ان شاء الله تنجيو هنايا باش نشاركوا في الحملة الوطنية الاولى لاذكاء الوعي بالاعاقه، وحنا جد مسرورين اننا غادي نوعيو الناس ان راه الاعاقة ماشي ضروري ولا سمه عار اللي تتخلق معاك، ان الشخص في وضعية اعاقه يقدر يتصاب في اي شخص في اي سن. والحمد لله حنا فرحانين حيت حنا بدورنا شاركنا بواحد الحملة تحسيسيه مع الشريك ديالنا التعاون الوطني اللي لقات واحد الاحسان اللي كبير. والحمد لله حنا جد مسرورين بهذا باش يعني نحن جد مسرورين بهذه المشاركة وبتغيير هذا الدور، تغيير هذه الصورة النمطية للشخص في وضعية اعاقه. السلام عليكم. كنشكر الصحافة الوطنية على المواكبه ديالها دائما لجميع الانجازات المختلفه. هذا انجاز مختلف دارته وزارة التضامن والادماج الاجتماعي والاسرة في شخص لاله يحيى الناعمه، اللي جابت واحد الفكرة جديده، هو شهر ديال حمله من اجل الرقي بالشخص المعاق، من اجل تصنيفه مع السوي في محطة واحده. زوين هذا الشيء. حنا بالنسبة لنا حنا كمعاقين مزيان هذا الشيء دار باش نحيدوا ديك النظرة الدونيه ديال بعض الاشخاص سامحهم الله، ونحيدوا حتى التنمر ديال بعض الاشخاص سامحهم الله، لاننا ملي كتعامل مع واحد من في وضعية اعاقه، ملي كتعامل معاه بادب، وشي اسره كتولد واحد من في وضعية اعاقه كتفرح، كتقول الناس ما غيتنمروا ما والو. في حين الا كان التنمر، اول حاجة كتخلع منها الاسرة الا تزاد عندها واحد من في وضعية اعاقه هو انه كيفاش غادي نتادبطوا معاه، كيفاش غادي نعيشوا معاه، كيفاش غنكونوا معاه. وبالنسبة لي انا دائما احث المعاقين وكنقولها دائما، هو اننا حنا عندنا واحد الكنز فايتين بين الناس اخرين هو الاعاقه. حنا فايتين الناس بالاعاقه. الاعاقة راه صنعت منا الاختلاف، صنعت منا غير نخدموا مخنا شويه، راه حنا طاقات كثيرة في مجالات كثيره، كل واحد يقدر يبرز في المجال ديالو ويتاخذ من ديك الاعاقة واللي ديك نقطة الضعف هي نقطة القوة ديالو. هذا هو اللي خصو يكون في نظري، وشكرا لكم. السلام عليكم. أنا كنقول مجنات موقف يخرج ختامي يخمر وكنا يخمر وكنا يؤوى يتكا في أفخذ دور كذا خطأ، وأنا ذكر يوم ما فكر جاي من قال سي perdido، أنا هو سي perdido. أنا فاهم بأنني قم أق ديك مناسبة زوينة، وأنا كنشكر وزارة التضامن والأسرة والجمع الاجتماعي الدعوة كريمة، وهذا كيف في تجاري في تكنس باش نديرو كوكو ديالنا نقوم ديالنا وهي دابا. اللي كانت.